عسلامة حبيباتي، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا في خير ونعمة يا ربي. كما تشوفوا فيا ال marche ديما على الصباح بكري، نقوم على الصباح بكري، نعمل marche وهكا نوصل ولدي لل lycée، وفي نفس الوقت معناها هكا نعمل marche. هوني راهو 47 دقيقة معناها في اسبانيا الوقت هذايا. هوني الدنيا ظلمة معناها في 7 متاع الصباح. مازال الوقت، معناها مازالت الشمس معناها ما زرقتش، ونعمل في marche. وهاكا معناها سامحوني معناها نوريكم في القاعة على خاطر ال portable عملته هبطته لوطا، وهكا كل مرة شوية معناها نطلع فوق ونوريكم المنظر. حسيلو marche يعمل 66 كيف. قوموا عاد عملوا marche حتى انتم الصباح ونقصوا شوية. هوني هكا كما تشوفوا في الليل، هذيا في الليل. كان برنامجي معناها باش نخرجوا أنا والعائلة، معناها بنخرجوا نتعشوا لبرا شوية، رستنا معناها قاعدين في الدار. صبت الشتاء ما شاء الله معناها قوية برشا، ما نجمناش نخرجوا، فقلت لهم هيا اقعدوا، مش لازم معناها نخرجوا، الموجود نعملوه. رصدتي معناها ما عنديش برشا حاجات، لكن معناها اللي موجود عملت به بيتزا، وهتو تشوفوني كيفاش حضرتها وتعشينا والحمد لله يا ربي. هوني الغالب قلت لكم برنامجنا معناها باش نتعشي نخرجوا نتعشيو. هوني من 7:30 8، 8 بدا العشاء، يتعشاو مؤخر لهنا. هذاك علاش معناها ماشي في بالنا باش نمشيو restaurant نتعشاو برا شوي، ما كتبش الله غالب، ان شاء الله مرة أخرى نتعشاو لبرا. حسيلو هوني هكا جيتهم لهنا، لقيت عندي معناها البيتزا دي اللي متعودة نستعمل فيها، وانتم déjà اكيد راكم تعودتوا عليا معناها حتى في قناتي الاخرى. عملت بيتزا معناها بالسميد الارطب وبالفرينة، شطر من هذا شطر من هذا، 200 جرام من فرينة و200 جرام من السميد الابيض. الخميرة انا حطيتها معناها هذه باش نوريكم كيفاش معناها انا باش نخليها معناها تتنفخ شوية في الماء، مغرفه خميره ومغرفه سكر، والماء بالطبيعة يكون دافي. هوني راني قاعدة نركح في هك السوبر عمل فيه حسيلو، نركح فيه باش تكون لي صوره واضحة وانتم زاده تنجموا تشوفوا بالكدا. حسيلو هاك كما تشوفوا مغرفة خميرة والماء راهو ما يلزموش يكون دافي معناها سخون، معناها يحرق، كان هكا تهبط الخميرة وما تنجح لكمش. يكون دافي شوية متلذذ معناها، ومغرفة سكر. أنا حركته هكا تشوفوا فيه، حركته شوية ونخليه على الأقل 10 دقائق يرتاح، معناها يتنفخ على روحه ويطلع لي هيك. تو تشوفوها كيفاش معناها بعتيلي. البيتزا، العجينة البيتزا اللي متعودة الحق نعمل فيها طيارة بصراحة، أنا تعجبني وإن شاء الله حتى أنتم تعجبكم. أنا نعمل فيها الحق ومتعودة نعمل فيها، عملتها حتى في قناتي الأخرى وفي قناتي هذية ما والله ما نسيت، ما نتذكرش إني أنا عملتها ولا لا. حصيلوا جربوها وما كمش باش تندموا صدقوني، معناها تجربة بالكدا، وتو تشوفوها كيفاش. وإذا أنتم جربتوها بالطبيعة معناها أكيد باش تعجبكم، لأنها صدقوني معناها خفيفة وبنينة. معناها حصيلوا هاكا كما تشوفوا شطر معناها إذا أنتِ معناها باش تعمل رطل نقولوا نحن شطر 250 جرام فرينة، 250 جرام أرطب. أنا عملت 200 منها و200 منها، ما نحبهاش معناها كبيرة برشا، نحبها قد طبق نتاعي. وعملت هاكا كما تشوفوا crème fraîche، عملت مغرفة. إذا أنتم تحبوا تزيدوا ما فماش مشكلة، راهو تنجموا تزيدوا. هوني هكا حشيكم الملح وحطيت معاها خميرة فانيليا، الغالب ما تصورتليش هوني. حسيلو هاكا باش يولي في بالكم، معاها خميرة ملح. ما حطيتش الزيت، حطيت هذيك الزعتر والكليل، حطيتهم فوحوا في ال pâte متاعي، يفوح وتجي فوحة ومحلاها، معناها بنينة وحاجة طيارة بالكدا. حسيلو ان شاء الله تعجبكم الفكرة، وعلاش لا قلت لكم تجربوها، وتشجيعكم ليا، دعمكم ليا، جمعيتكم الحلوة اللي متعودة بها، ما تنسونيش كما قلت لكم. وهذيك هو معناها كما تعرفوا، تشجيعكم ديما يهمني وديما يدعمني ويخليني معناها نزيد أكثر وأكثر. هوني هكا كما تشوفوا، عملت 250 مليلتر حليب دافي، بالطبيعة راني دفيته، وهكا كما تشوفوا نعجن بيه ال pâte بتاعي، ونخلطها بالكدا بالكدا. وهكا الخميرة اللي خليتها معناها ترتاح، نزيدو كذلك نحركوها بها و ça va معناها تتعجن، نخليها ترتاح معناها ساعة. بطبيعة معناها في الساعة هذيك معناها كي ترتاح، بطبيعة باش تطلع. وبعد نحضر أنا الصوص متاعي، خليتها باش ترتاح تطلع على روحها. وهذه معناها كيما تشوفوا الطماطم، عندي طماطم الحقيقة، قلت مادام عندي طماطم، هذيك هو باش نمشي نعمل منها صوص. رحيتها، ما نحيتلهاش القشرة، رحيتها كما هاكا كما تشوفوا، باش نفوح شوية هريسة، شوية زعتر، وشوية كليل، وحشيكم الملح. نخليها معناها تعمل غلوة بالكدا، والزيت شوية زيت بالطبيعة، وحط معاها كعبة فص ثوم، خليها تتنف معناها تقصها بالكدا بالكدا، وخليها معناها تتغلي في الواحد. هوني كما قلت لكم رجعت لكم لل pâte، هاكا ال pâte باش نحلها وباش نحطها في الطبق. هوني الصوص متاعي قاعدة تطيب على روحها، وهوني شوفوا كيفاش حطيت ال papier وباش نحي العجينة. هاكا نحيت حطيت العجينة من غير ما نحطها لا على رخامة لا على حتى شيء، معناها نقعد نبسط بها بشوية بشوية حتى لين تتحل بطبيعتها. بما انه معناها هي زي ما هي تحلوها بالسياسة معناها، وهي بطبيعتها معناها ما هيش يابسة، العجينة يلزمها ما تكونش يابسة. هاكا تحلت كما تشوفوا. نعمل الصوص متاعي ونحط مش عارفة هنا السوبر قاعد يشطح. حصيلو نحط لها الصوص ونحط لها الجبن ونحط لها الجبن، هاكا حطيت لها هاكا كما تشوفوا جبونات على انواعها. حصيلو نزرب هنا يا جماعة، معناها كنا مقررين على العشاء ورصتنا هكا. حصيلو هكا هذيك هو. حصيلو بعد ما حطيتها معناها حطيتها تطيب على روحها، حطيت لها قلت لكم الجبونات على اللي نحب عليهم. وهوني خرجت عندي التن هدية. أنا كيف تولي فما معناها تخفيضات، نشري بالكمية، معناها الحقيقة وليت نتعلم بشوي بشوية منهم من هنا. كي يولي فما تخفيضات، معناها نشري ونحط، مش بالضرورة معناها كان وقت اللي باش نطيب حاجة. هالسيلو هذه هي طابت، خليتها نص ساعة بالضبط، طابت، معناها صدقوني جربوها وتو تشوفوا معناها كيفاش تجي. حسيلو حطيت التن وعندي الزيتون، الزيتون عندهم لهنا، مش كيما الزيتون متاع تونس، هاكا كيما تشوفوا طايبة من اللوطة. مش كما الزيتون متاع تونس. الزيتون هوني تحسوا فما هكا فيه سكر شوية معناها. حسيلو حطيت التن وحطيت زينتها بالزيتون وحطيت لها المعدنوس، وهذيك هو يفضل فضل حصيلو الموجود نحطه وتعشينا والحمد لله يا ربي. وقلت لهم هذا خير من ال restaurant اللي تحبوا تمشوا له، حصيلو هذايا restaurant يقلصوني باش نعمل كما زكية. حصيلو هذايا هو الحصيلة البيتزا متاعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم طريقة ال pâtes. حصيلو انتم بالنسبة للتزيينها معناها انتم شنو اللي تحبوا عليه. هنا راهو الموجود هذا موجود عندي معناها ليلتها ما كنتش محضرت لها الحق، ما كنتش عملت لها برنامج باش نقوم نطيب لها معناها، هذاك علاش الموجود معناها حضرته وحطيته. حصيله من هنا زدتها بعتري معناها زدتها تن، عبيتها معناها بالتن وشخشخناها وكلينا معناها كالموتزاريلا هذيك جبونات، حصيلو جبونات وموتزاريلا الانواع معناها اللي تحبوا عليه. اش باش نقول لكم، هيك هو هذه هي بيتزا بتاعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله ال pâtes حسيلو عجبتكم. انا بصراحه نحب ال pâtes، نوع ال pâtes هذه. وفي التزيين شنو اللي تحبوا عليه تنجموا تزينوا معناها، مش ما ترتبطوش بيا انا معناها، خاطر انا لدي الموجود عندي نهارتها، فحضرت الموجود واللي موجود عندي حسيلو كهو. ان شاء الله حسيلو تكون عجبتكم الطريقة والدبارة اليوم. وما تنسونيش كما قلت لكم في جاماتكم وكومنتاريتكم. ادعموني ادعموني ادعموني. bye bye. ثلج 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 عم بتشد الدنيا ثلج، والنجمات حيرانين وزهور الطرقات بردانين. ثلج ثلج عم بتشد الدنيا ثلج، والغيمات تعبانين عالتل خيمات مطوين. ثلج ثلج عم بتشد الدنيا ثلج، نجمات حيرانين وزهور الطرقات بردانين. ثلج ثلج عم بتشد الدنيا ثلج، والغيمات تعبانين عالتل خيمات مغوين. ومغارة سهرانة فيها طفل صغير بعيونه حيراني حبه كتير كتير. تلج تلج عم بتشد الدنيا تلج، كل كلب كل مرة فيها حب حل تلج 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 تلج.